واش راح ندير لكم؟ راح ندير لكم الدرس واش هو عندنا اليوم لو بلوريال. بون كونسيرنون لو بلوريال نحب نبدا مع لي 3 اني يقراو نورمال 4 اني اي 5 اني. لا باز تاعنا في البلوريال اوبليجي على الولاد يعرفوه يا من درك. واش معناها بلوريال ديجا؟ بلوريال سيتادير معناها الجمع. واش هي لا مارك دو بلوريال؟ معناها واش هي الحاجه اللي تميز البلوريال تاعنا. الحاجه اللي تميز البلوريال عندنا دو شوز. لا بروميير هي لا مارك دو بلوريال اللي هي اس، وعندنا اون دوزيام مارك اللي هي اكس. بون نبداو بالاولى اس. وكتاش انا نحط اس؟ نبداو باغ اكزومبل اذا عطاني كلمه تاعي تبدا بالان ولا تبدا لي بالأون، واش نردها؟ اذا عطاني ان ولا اون نردهم له دي، يعني نحكي بالعربيه باش الناس كامل تفهمني. قلنا اذا عطاني ان واذا عطاني اون نردها له دي. راح نعطيكم ان اكزامبل، مثلا ان كايي. ان كايي سادير كراس. كيفاش رايح نردها؟ ان كايي الان نردها له دي، سي سامبل. ان رديتها دي. تبقى لي كايي. كايي واش ندير لها؟ نكتب كايي نورمال فوالا et j'ajoute s du pluriel à la fin du mot. Voilà دي كايي. ملي كانت عندي ان كايي كراس واحد ولات دي كايي معناها كراريس. Donc on va passer vers la deuxième. هذه la première étape. La deuxième étape, par exemple يمد لنا le ولا يمد لنا لا ولا يمد لي ال apostrophe. هاد لي 3 واش نردهم له لي. فهمنا؟ يمد لك لو ولا يمد لك لا ولا ال apostrophe نتا تردها له لي. On va donner comme exemple l'école. فوالا ليكول. هنايا واش عندي الابوستروف وها هي كتا الابوستروف. مادام عطاني الابوستروف واش نردها له؟ كيما قالت القاعده رقم 2 نردها له لي. الابوستروف رجعت لي لي. ونكمل الكلمه تاعي لو مو ايكول مدرسه. نكتب الكلمه كيما راهي ونزيد هنا اس دو بلوريال. رجعت لي لي زيكول. ليكول لي زيكول. هنا نزيد لكم وحده فيها لا. باغ اكزومبل لا طابله طاوله. شوفوا معايا عندي لا ها هي كتي نهزها كيما راهي ونكتبها له لي طابل. نروح نكمل الكلمه تاعي اللي عطيتها لكم طابل نكتبها له عادي وندير S, j'ajoute S à la fin du mot. Donc j'ai transformé la vers les. Et le mot table, نكتبو كيما راهو et j'ajoute S à la fin du mot. ها هي الكلمة اللي بقات. سما نهز انا لاختيك تاعي لا نردهولو لي table نكتبها كيما راهي et à la fin du mot j'ajoute le S. La deuxième chose X. كيفاش انا نحط X؟ دونك نقولنا كي تكون الكلمه تاعنا سامبل ندير اس على الاخر، بصح كي تكون عندها حاجه واحده اخرى، مثلا الكلمه تاعك تكملت بالا او بيان بالاو وبيان نديركم هذه باك تسمى ا او بيان او à la fin du mot j'ajoute X. Par exemple un bateau. شوفوا معايا الان كيما قلنا سابقا الان واش رديناها دي، تسمى ان نردها له دي. فوالا باتو نكتبها كيما راهي ها هي ان رديتها دي باتو. شوفوا باش كملت او هاي او. ثم مادام او واش نعطيها على الاخر اكس. هاي اكس. فهموا معايا مليح؟ شوف انا واش كملت الكلمه تاعي هاي او
شفت هذه نعطيها اكس، سيتادير ماهيش كلمه عاديه كيما هذا، نعطيها على الاخر اكس. جو في دوني ان اوتر اكزامبل، لو شاتو افيك لو. شو الارتيكل اللي حطيته هنا لو هاد المره، لو شاتو. شوف هنا ا يو لو، ها رديتها لي تري سامبل، شاتو فوالا، كتبتها كيما راهي الكلمه تاعي. هنا نرد بالي دونك كي نكتب الاو ا يو j'ajoute à la fin du mot x. Normalement c'est fini, hein? C'est très facile. Maintenant on a un autre, voilà, hadi numéro 3. On va passer vers le numéro 4. يعطيني كلمة تكمل لي بالA L. واش ندير؟ مش نزيد لها اس، نروح نردها له AUX. سيتادير ملي كانت عندي AL نحي AL ونكتب في بلاصتها AUX، la règle numéro 4. Je vais donner un exemple. Par exemple, un animal, c'est-à-dire حيوان. Un animal. شوفوا معايا الان تسمى كي نعرفها ديجا ندير لها 0.25 1 نردها دي. شوفوا معايا عندي الA L هنا، تسمى الA L هذه واش نديرها؟ نحيها كوم سا. شوفوا معايا ني مو نرجع نعطيها AUX. شفتوا معايا très facile. On va passer par le deuxième exemple. Le journal. كما راكم تشوفوا مرة نعطيكم الA مرة نعطيكم لو باش تفهموني مليح. لو رديناها لي. هنا ثاني كيف واش نحي AL. هاي كلمة بالAL ميصلحش نحط الاس. انا دي كاس سبيسيو اللي حنا نعطيكم فيها وقتاش نقدر نحط الاس. لو جورنال ترجع لي جورنaux AUX. شفتوها معايا ولا لا؟ Voilà mes élèves, aujourd'hui c'est notre cours. Notre cours c'est le pluriel des mots. Comme on a dit déjà, on a deux marques de pluriel, on a S et X. وقتا نحط الاس نبداو كي يعطيني ان ولا اون نردها له دي. باغ اكزومبل ان كايي ان رديتها له دي، والكلمه تاعي نكتبها كيما راهي على الاخر نزيد لها اس. هنا كي تكون الكلمه تاعي سامبل ما فيها لا ا او لا او ا او. شوفوا معايا اذا عطاكم لو ولا لا ولا الابوستروف وحده من هاد الثلاثه نردها له لي، والكلمه نورمال نردها على الاخر نعطيها اس. اذا عطاك الكلمه تاعك كملت بالا او ولا كملت لك بالاو ا او على الاخر نعطيها اكس. باغ اكزومبل ان باتو ان رديتها له دي، باتو الكلمه كتبتها كيما راهي وزدت لها على الاخر اكس. لا كاتريام اذا عطاك الكلمه تاعك كملت بالا ال نكتب الا ال نحيها من بعد ونكتب في بلاصتها ا او اكس. باغ اكزومبل ان انيمال. شوفوا هنا واش درت ان رديتها دي، الA L نحيتها وكتبت في بلاصتها AUX. ان شاء الله يكون درس تاعي فاتكم وفهمتوه. بون كوراج يا لا فوا باسي لا فوا بروشين ان شاء الله. اذا ما فهمتوش حاجه ولا بغيتو تفهموا كاش درس خلولي في لي كومونتير وان شاء الله دوك نجاوبكم. اليوم واش راح ندير لكم؟ راح ندير لكم الدرس واش هو. عندنا اليوم لو بلوريال. بون concernant le pluriel نحب نبدا مع les 3e année يقراو normal, 4e année et 5e année. لا باز تاعنا في البلوريال اوبليجي على الولاد يعرفوه يا من درك. واش معناها بلوريال ديجا؟ بلوريال سيتادير معناها الجمع. واش هي لا مارك دو بلوريال؟ معناها واش هي الحاجه اللي تميز البلوريال تاعنا. الحاجه اللي تميز البلوريال عندنا دو شوز. La première هي la marque de pluriel اللي هي S، و on a une deuxième marque اللي هي X. بون نبداو بالأولى S. وقتاش أنا نحط S؟ نبداو باغ اكزومبل إذا عطاني كلمة تاعي تبدا بالأن ولا تبدا لي بالأون، واش نردها؟
اذا عطاني ان ولا اون نردهم له دي، يعني نحكي بالعربيه باش الناس كامل تفهمني. قلنا اذا عطاني ان واذا عطاني اون نردها له دي. راح نعطيكم اكزامبل، مثلا ان كايي، ان كايي سادير كراس. كيفاش رايح نردها؟ ان كايي الان نردها له دي، سي سامبل. ان رديتها دي. تبقى لي كايي. كايي واش ندير لها؟ نكتب كايي نورمال فوالا et j'ajoute s du pluriel à la fin du mot. Voilà des cahiers. ملي كانت عندي ان كاي كراس واحد ولات دي كايي معناها كراريس. Donc on va passer vers la deuxième. هذه la première étape. La deuxième étape, par exemple يمد لنا le ولا يمد لنا la ولا يمد لي ال apostrophe. هاد لي تخوا واش نردهم له لي. فهمنا؟ يمد لك لو ولا يمد لك لا ولا ال apostrophe نتا تردها له لي. On va donner comme exemple l'école. Voilà. l'école هنايا واش عندي الابوستروف وها هي كتا الابوستروف. مادام عطاني الابوستروف واش نردها له كيما قالت القاعده رقم 2 نردها له لي. الابوستروف رجعت لي لي. ونكمل الكلمه تاعي لو مو ايكول مدرسه. نكتب الكلمه كيما راهي ونزيد هنا اس دو بلوريال رجعت لي لي زيكول. ليكول لي زيكول. هنا نزيد لكم وحده فيها لا. باغ اكزومبل لا تابله طاوله. شوفوا معايا عندي لا ها هي كتي نهزها كيما راهي ونكتبها له لي. طابل راح نكمل الكلمه تاعي اللي عطيتها لكم. طابل نكتبها له عادي وندير s. j'ajoute s à la fin du mot. Donc j'ai transformé la vers les. Et le mot table نكتبو كيما راهو et j'ajoute s à la fin du mot. ها هي الكلمه اللي بقات. سما نهز انا l'article تاعي لا نردهولو لي. table نكتبها كيما راهي et à la fin du mot j'ajoute le s. La deuxième chose x. كيفاش انا نحط x؟ دونك نقولنا كي تكون الكلمه تاعنا سامبل ندير اس على الاخر، بصح كي تكون عندها حاجه واحده اخرى، مثلا الكلمه تاعك تكملت بالا او بيان بالاو وبيان نديكم هذه برك تسمى ا او بيان او. à la fin du mot j'ajoute x. par exemple un bateau. شوفوا معايا الان كيما قلنا سابقا الان واش رديناها دي، تسمى ان نردها له دي. فوالا باتو نكتبها كيما راهي هاهي ان رديتها دي. باتو شوفوا باش كملت او. هاي او تسمى مادام او واش نعطيها على الاخر اكس. هاي اكس. فهموا معايا مليح؟ شوف انا واش كملت الكلمه تاعي. هاي او شفت هذه نعطيها اكس تادير ماهيش كلمه عاديه كيما هادو نعطيها على الاخر اكس. je vais donner un autre exemple le château avec le. شو l'article اللي حطيته هنا لو هاد المره le château. شوف هنا ا او لو هاي رديتها لي très simple château. فوالا كتبتها كيما راهي الكلمه تاعي. هنا نرد بالي دونك كي نكتب الاو ا او j'ajoute à la fin du mot x. normalement c'est fini, hein? C'est très facile. Maintenant on a un autre. voilà هذه numéro 3. on va passer vers le numéro 4. يعطيني كلمه تكمل لي
بالا ال واش ندير؟ مش نزيد لها اس، نروح نردها له ا يو اكس، سيتادير ملي كانت عندي ا ال نحي ا ال ونكتب في بلاصتها ا يو اكس. لا règle numéro 4. Je vais donner un exemple. Par exemple, un animal, c'est-à-dire حيوان. un animal. شوفوا معايا الان تسمى كي نعرفها ديجا ندير لها 0.25. نردها دي. شوفوا معايا عندي الا ال هنا، تسمى الا ال هذه واش نديرها؟ نحيها كوم سا. شوفوا معايا ني مو نرجع نعطيها ا يو اكس. شفتوا معايا تري فاسيل. On va passer par le deuxième exemple. Le journal. كما كنتم تشوفوا مرة نعطيكم الان مرة نعطيكم لو باش تفهموني مليح. لو رديناها لي. هنا ثاني كيف واش نحي ا ال. هاي كلمة بالا ال ميصلحش نحط الاس. انا دي كاس سبيسيو اللي حنا نعطيكم فيها وقتاش نقدر نحط الاس. لو جورنال ترجع لي جورنaux ا يو اكس. شفتوها معايا ولا لا؟ Voilà mes élèves, aujourd'hui c'est notre cours. Notre cours c'est le pluriel des mots. Comme on a dit déjà, on a deux marques de pluriel, on a S et X. وقتا نحط الاس نبداو كي يعطيني ان ولا اون نردها له دي. باغ اكزومبل ان كايي ان رديتها له دي، والكلمه تاعي نكتبها كيما راهي على الاخر نزيد لها اس. هنا كي تكون الكلمه تاعي سامبل ما فيها لا ا او لا او ا او. شوفوا معايا اذا عطاكم لو ولا لا ولا الابوستروف وحده من هاد الثلاثه نردها له لي، والكلمه نورمال نردها على الاخر نعطيها اس. اذا عطاك الكلمه تاعك كملت بالا او ولا كملت لك بالاو ا او على الاخر نعطيها اكس. باغ اكزومبل ان باتو، ان رديتها له دي، باتو الكلمه كتبتها كيما راهي وزدت لها على الاخر اكس. لا كاتريام اذا عطاك الكلمه تاعك كملت بالا ال نكتب الا ال نحيها من بعد ونكتب في بلاصتها ا يو اكس. باغ اكزومبل ان انيمال. شوفوا هنا واش درت ان رديتها دي، الا ال نحيتها وكتبت في بلاصتها ا يو اكس. ان شاء الله يكون درس تاعي فاتكم وفهمتوه. بون كوراج يا لا فوا باسي لا فوا بروشين ان شاء الله. اذا ما فهمتوش حاجه ولا بغيتو تفهموا كاش درس خليولي في لي كومونتير وان شاء الله نكون نجاوبكم.